كازينو ملعون، شغلته بس يحرق قلبنا ويغرقنا أكثر وأكثر. رح خليك تعرف كتير منيح مين أنا وشو بقدر أعمل. شكلك مو شايفة رجال بنوب قبل هلا. والله لبزق الدم والله. لك أنا دمي أزرق وما بنساه. لك أنت لهلا ما عم تفهم إنه اللي بيزعلها للمدام في روس بتطير من وراها للقصاص. هذا مشروع حياتي اللي صار لي سنين عم ببنيه. هي الحياة اللي أنا بحلم فيها. هيك بعتي حالك مشان شوية مصاري؟ إذا ما كان معنا مصاري وكنا أوانا أوانا رح نضل ضعاف كل عمر.